بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله جزاك الله. من جاء بالحسنة فله عشر أمثالها ومن جاء بالسيئة فلا يجزى إلا مثلها وهم لا يظلمون. سبحان الله ما شاء الله. قل إنني هداني ربي إلى صراط مستقيم دينا قيما. سبحان الله ما شاء الله. دينا قيما ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. سبحان الله. بسم الله الرحمن الرحيم. من جاء بالحسنة فله عشر أمثالها. الله الله. من جاء بالحسنة فله عشر أمثالها ومن جاء بالسيئة فلا يجزى سبحان الله ما شاء الله. هم لا يظلمون. هم لا يظلمون.
بسم الله الرحمن الرحيم من جاء بالحسنة فله عشر أمثالها ومن جاء بالسيئة فلا يجزى إلا مثلها ومن جاء بالسيئة فلا يجزى إلا مثلها وهم لا يظلمون سبحان الله माशा अल्लाह قل إنني هداني ربي إلى صراط مستقيم دينا قيما ملة إبراهيم حنيفا सुभान अल्लाह माशा अल्लाह دينا قيما دينا قيما ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين सुभान अल्लाह माशा अल्लाह ये चैनल वाले आगे तशरीफ ले आए قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله सुभान अल्लाह माशा अल्लाह لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين
قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين. سبحان الله माशाल्लाह. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم. سبحان الله माशाल्लाह. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم. صدق الله العظيم. माशाल्लाह जज़ाकल्लाह.